عردوب. صار لي تقريبا 20 سنة بهالمهنة، صياد سمك. عرفت شلون؟ هاي صار لي 20 سنة بهالمهنة هاي. تقدر تقول السمك معروف انواعه، وبي عندك جري، وبي عندك بحري، وبي عندك بني، وبي عندك رومي، وبي عندك تريسي، وبي عندك تركي، وبي عندك مجنس، وبي عندك شبربط، وبي عندك خشيني، وبي عندك بوري. هاي انواع السمك الموجودة هنا عندنا بنهر.